عفواً أستاذ، عندك اجتماعين قبل الظهر، سجلتهم بالدفتر، وبعد الظهر رح يجي لعندك مندوبين من البنك. يسلموا. يبدو أنت مشغول، ما بدي ضيع لك وقتك. هي قهوة وشربت. هلأ منحلها. ما في دفتر شيكات. مو مهم، جيب غيره. لا دي أحسن، يعني مو ضروري أبداً تعطيني شيك. هيك أريح لك؟ كله رايح أصلاً. لا دي أحسن لي. ماشي، رح أقول لهم يجهزوها. ميرنا، شو هالمفاجأة؟ مرحبا. كيفك؟ منيحة، وانت؟ كتير منيح. مع خليل صارت الشركة كتير قوية. زينب، شوفي مين هون. أهلين. شوفك ميرنا. ما رح تفرقينا، ما بسمح لك، فهمتي؟ شو ما عملتي ما رح اترك خليل. مو مستغربة، لو شو ما صار ما بتتركيه، ما بتقدري، ولو قدرتي أبوكي ما رح يقدر. انت شو قصدك يعني؟ بواب القدر انفتحت. ليكي وليه زودتيها كتير؟ عائلتك كلها خليل عم يصرف عليها. كذابة. أبوكي ما عاد يطلع من هون، إجا أخذ مصاري وهلأ رجع لياخد. لهون الكذب؟ ما بتقدري ما تكذبي، والله بتزعلي. أنا زعلانة عليكم، هن بدهم حقك يا ميرنا، وهالمرة خليل دفع. روحي اسألي أبوكي عن خليل هلأ. ما عم صدق اللي عم يصير، مو معقول. بعتني مرة وعم تبيعني كمان مرة تانية. ميرنا، ميرنا وقفي. ميرنا، عن إذنكم، ما تواخذونا. ميرنا، ميرنا، ميرنا وقفي، ميرنا. ما كنت بتخيل انه ممكن تهيني. لا، أبداً. قلت لي إنك بتحبني؟ شو هالحب هاد؟ ممكن تقلي قديش اشتريتني؟ أنت ومصطفى من نفس الطينة. ميرنا، اترك إيدي. ليكي اسمعيني، هالمصاري مو مشانك، سألي أبوكي بيقلك. حكي زينب طلع كله مزبوط، اعتبرتوني بيعة وشروة، مو هيك؟ مو صحيح، أرجوكي لا تجيبي سيرة الحقيرة. أبوكي طلب مني مصاري مشان المحل، أنا أعطيته، وين المشكلة؟ المشكلة كبيرة كبيرة. طيب ميرنا اهدي اهدي حبيبتي. خليل اتركني، بعد عني. ميرنا لحظة، وقفي ميرنا. من شان شو اجيت؟ شو بدها؟ فهمتنا غلط، قال نحن عم نبيع ونشتري فيها، فكرت انه هي المصاري مشانها. واذا كانوا مشانها؟ معناتها بكون انا مثل مصطفى. ماشي ماشي، اترك علي، انا بفهمها كل شيء. بترجاك تفهمها، انزعجت كثير. لا تشغل بالك انت، قلت لك رح فهمها، لاحقها على البيت. يلا بخاطرك، بشكرك كثير. تكرم ولا يهمك. لو سمحت اتركني لحالي. عم تعرفي شو عم تعملي؟ اطلع لبرا. خليل ما بقى يسامحك، رح تبقي لوحدك، انت بحاجتي. أنا ماني بحاجتك بنوب. خليل روق، اهدى. ليكي لو كنتي رجال كنت ضربتك وفشيت خلقي فيكي زينب، مشان هيك انقلعي انقلعي. روق، طول بالك شوي. لا تتدخل، فهمي اليوم آخر يوم شوف وشك فيه. هالشركة إلك وهبينا إياها. ما فيك تقلعني هيك. لكان شوفي بعينك كيف بدي أقلعك. خدي أغراضك وانقلعي. زينب مشي. ماني طالعة من هون، أنت عم تظلمني كثير يا خليل. عم بظلمك لكن مو؟ أنا عم بظلمك ما؟ لو يطلع بإيدي بعد اللي عملتيه لقتلك. أنا ما كذبت، خبرت الحقيقة. أنت عطيت أبوها المصاري، مو هي الحقيقة؟ عم يستغل حبك لبنته ليبتزك، مو معقولة، مو معقولة حقارته. زينب بترجاكي امشي، امشي، امشي من قدامي. يلا بنتي يلا، مشي معي. مغروم ماشي، بس مغمض عيونك؟ زينب بكفي. ميرنا بنت أبوها، شو هالمستوى اللي وصلت له؟ خلص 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 اهداء، أنا بحلها. زينب وهلأ في خبر حلو رح أقول لك إياه. ابني مصطفى، أنت صرت ابني يا مصطفى، صح؟ مصطفى يا بنتي، الله يتمم على خير طلب إيدك مني.